احنا كده عرفنا يعني ايه حساب، وعرفنا يعني ايه جورنال انتري، وعرفنا يعني ايه ليدجر، يعني ايه حساب استاذ، ويعني ايه حساب قيد يوميه. طب بنعمل عمليه البوست ازاي؟ بوستنج من الجورنال للليدجر وللحاجات الثانيه بقى. يعني ايه بوست اصلا؟ بص، احنا بنعمل قيد يوميه عادي خالص. بنقول من حساب ديبت كاش، انا جالي كاش منين؟ كريدت انفستمنت باي اونر بكام؟ ب 15000 زي ما احنا عارفين، مش كده؟ فده القيد، وطبعا بيبقى له تاريخ بقى، وبكتب هنا اكسبلانيشن للقيد والكلام ده كله، يبقى اسمه قيد يومي. وهنا تاريخ مثلا مثلا زي ما احنا قلنا 23/8 سنه 26، فده كده التاريخ اهوت، ومعايا رقم القيد رقم 5 مثلا او رقم 1 ايا كان، ومعايا الاكسبلانيشن هنا اهو بيوضح القيد. انا عايز اعمل بوست من الجورنال للليدجر. اعمل بوست يعني ايه؟ برحل الحسابات من الجورنال للليدجر. طب انا هنا عندي حسابين في الجورنال، صح؟ حسابين في الجورنال. باي ذا واي، لو انا عندي 3 حسابات، يعني ممكن كاش وانفستمنت باي اونر وريفينيو مثلا، يعني 3 حسابات، ده بيبقى اسمه مالتيبل، يعني مالتيبل ريكورد، او حسابات كومباوند جورنال. كومباوندنج يعني جورنال فيه كذا حساب، فيه اكتر من حساب، ففي سمبل وفي كومباوند او حاجه كده يعني، فديبت وكريدت ما علينا. فهنا ده الجورنال بتاعي. لو انا عايز اعمل له بوستنج للليدجر، بعمله ازاي؟ بعمل بوست للليدجر ازاي؟ انا هنا عندي حسابين في الجورنال، صح؟ الليدجر مش بينفع يكون فيه غير حساب واحد، الليدجر حساب الاستاذ. فبعمله ازاي؟ بعمل كده، ادي حساب الاستاذ، عندي حساب للكاش، الكاش، بقوم جايب منزل حساب الكاش كده بالشكل ده، بقول والله في الجورنال رقم 5 في تاريخ القيد رقم 5 بتاريخ 23/8/2023، بكتب البيان ده، هو بيتنقل هنا، ده كده بوستنج اهو. وبعد كده بنقل هنا ديبت وكريدت وبالانس، ديبت كريدت بالانس رصيد. فانا جالي في القيد ده زاد عندي الكاش، لان ده الكاش اهو، زاد بكام؟ 15000 في الديبت، الرصيد عندي بقى 15000 بكل بساطه. الرصيد عندي دلوقتي بقى 15000. ده كده انا عملت بوست للكاش، ده ديبت اهو، وديته هنا فين؟ في الديبت اهو، ظهر في الديبت اهو. يبقى الكاش رحلته، التاريخ اترحل، الخمسه اترحلت، الاكسبلانيشن اترحل، يبقى ده اسمه بوستنج اهو. نفس الكلام بعمل حساب استاذ للانفستمنت باي اونر اهو، نفس الطريقه بالظبط. برضو القيد رقم 5 بتاريخ 23/8/26، بقوم عامل باخد البيان ده، هو باخده هنا برضو اهو، هو. وبعد كده ديبت وكريدت وبالانس، هنا ديبت وكريدت وبالانس، بس باخد بقى ده فين؟ في الكريدت، لانه جاي هنا ايه؟ كريدت، فباخده في الكريدت، احطه هنا كريدت 15000، يظهر عندي رصيد 15000. ايه ده؟ 15000 في كريدت، لان طبيعه الانفستمنت باي اونر ايه؟ طبيعتها اصلا كريدت، عكس الكاش، الكاش طبيعته ديبت. فده كده اسمها عملت عمليه بوست من الجورنال للليدجر. رحلت الحساب بتاع الجورنال للليدجر هنا، والحساب الثاني بتاع الجورنال للليدجر هنا. ده اسمه عمليه البوست، عمليه الترحيل. انا رحلت في الحساب، فرحلت قيدي اليوميه ده لحساب الايه؟ لحساب الليدجر. فده كده عمليه اسمها عمليه الايه؟ البوستنج. برحل الديبت لوحده هنا، وبرحل الكريدت لوحده، برحل التاريخ، برحل الاكسبلانيشن، برحل الرقم القيد بحطه هنا وهنا، عشان يبقى اللي عايز يرجع بعد كده بيفتح الليدجر يرجع للقيد ده، انا عايز القيد ده، فبشوف القيد ده، ارجع لي القيد ده، اشوف القيد، عرفت ان هو مرتبط بالحسابين دول مع بعض، فارجع بسهوله للقيد اللي انا عايزه. ده كده عمليه اسمها عمليه الايه؟ عمليه البوستنج من الجورنال للليدجر. اشوفكم الفيديو اللي جاي.